السلام عليكم. هذا خويا ايوب وهذه الوالدة الله يخليها ليا. حنا عائلة مرتاحين وعايشين بخير. قررت باش نتزوج ونكمل ديني. جبت واحد بنت الناس وعجبات الوالدة وعجبات خويا وفرحنا بها، ولكن هادشي اللي وقع لينا ما عمرو وقع شي واحد. يا وليدي خوك ما عمرني كنت كنسحب راسي غنتوحشو بحال هكا. انت تقول جي 15 يوم هادي. وامي كمال خويا معمر عين الدار، انا راك شهر منك وتوحشوك شهر منك، غير ما كنبغيش نجبد معاك هاد الهضرة وصافي. خويا مسكين راه هو مو الدار هو في المكانة ديال المرحوم الله يرحمه، اللي بغيناه كاينه، اللي بغيناه موجودة. وهانتوما جوج عوينات يا وليدي، انا ما عنديش ثلاثة واربعة باش نتسلم. مازال انت راه في الحدود انا وياك، هو راه دايرة فيه ولدي فيه خويا فيه صاحبي. هي ما مشيش عطل في الشهر العسل هذا، راه قال لي غنجي اليوم. حتى انا داكشي اللي قال لي، انا قال لي راني موجده الغدا، موجده وليدي كلشي. المهم الا كنتي انت موجده الغدا امي، انا خليني نوض بحال نتقدى ليهم شي لعيبات هو سناء. واخا. يلا المهم تخليك. لا صونيت عليك سير الله يسهل. غيجي صيفط لي message. لا جيب يكون معاك عندك. الخبز المناضه خصهم يبانوا ليا. شنو نقول لكم وليداتي، الله يسهل عليكم يا ربي. يكون على وليدي يا سيدي ربي. اهلا اهلا اهلا، مرحبا وليدي، مرحبا. الله يحفظك، كي بخير. مرحبا. توحشتك. الله يا ربي الدار تنورت. زيدي. مرحبا. مرحبا مرحبا والف مرحبا بنيتي، مرحبا. سير تريح، سير ترتاح، سير لاباس الله يحفظك. مرحبا بكم اوليدي، يا الله الا الدار نورت. مرحبا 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 بكم. الله كي داير؟ وكي داير وليدي؟ لاباس لاباس. عليك؟ كي داير مع الصحة؟ بخير. الله يكبر وجدتو شوية؟ الحمد لله. والحمد لله وليدي. تهلا فقد الشيطان ولا لا؟ بزميمة. ياك بعدا الله يرضي عليك. ملي جيتو ضاحكين وفرحانين. الحمد لله. الله يدومكم الله على يعينك. بعضياتكم. الله العظيم عرفتي على الشمس الصح. ركبتو بكري. وانا معنا لابسه سخون. آه. موت الكحل. وارتاحي بنيتي وتغداو ونوضي للدوش. وجدتي غدا ما مشي؟ واجدة وليدي، خصني نعيط قلت لها على قالت لي نمشيو لا. ناكلو في resto. لا. والو، باش نبداو الريستوات من الاول نمشيو ناكلو في الدار. لا وليدي مرحبا بها، واللي بغات تشهاتها نديرها لها. داكشي اللي تقادى ليا ايوب وطيبت بكري وموجده، كنتسنى هذيك الدقة في الباب. يلا ايوب خرج قال لي كيف يدخلوا، صوني عليا الوالدة نجي. ماشي مشكل، خليه يجي على خاطر. كي دايرة انت يا حنا بخير؟ وليدي توحشناكم. الله يكبر فيك. توحشنا الشيطان، ضل نتعافر انا وياه. لا لا، هو من ناحية تبرزيت فيه تبرزيت. وحنا البارك. مش خير. علاش مش خير؟ وفكت مش خير زعلك تجمع. كنضحك يعني كنضحك ماشي تمشخير. هذا هو المعنى ديالو. اللي ستي الله. ما قلتش لها شي حاجة اخرى. قدام الوالد على الشيطان. هما الوالدة ما كاين كتعرفكش. كيفاش زعما؟ الوالدة فيه الجوع. الجوع. والله الا قاتل. انا مسخرة نعيط لخوك يجي. يلا عيطي لايوب. دابا دابا. بغيت تمشي تغسلي سير غسلي. انا غادي نمشي. كيفاش ما عجبكش الحال تمشي؟ انت ما كتمشي قدام الوالدين على الشيطان. هو كنحشم من الوالدين. كتحشم من الوالدة؟ هو كنحشم من الوالد. انت عندك الوجع علاش تحشم؟ سير سير عاوني ما كتمشي خير العيالات هذا. الدار توحشها. والده. جيت يا وليدي الله يسهل عليك. السخره راه فيها محضوره. جبتي الخبز؟ غنشيلو، جبت كلشي. مناضه. لعيبات. راه واحد الدري صحيبي مشى لايفران. جاب. انا وصيت واش يجيب لك الوالد. الله. انا احب امي الغالية الله يحفظك امي يمشي. شوف شوف شوف. وانا وصيته باش ما تقولش لك سنة ما تقلقش، باش ما تقولش لك يجيب لها ماشي امو عيب، وكذا. ماشي. راه جاب لها هذا. زوين. ماشي مشكل. ماشي انا امي. ماشي مشكل. خفت بغيت نجيب لك بوحدك. لا لا، وكيفي كيفها، وما ديرهاش مرت خوك ديرها اختك. ودار اختي، حتى انا دوك المشاكل ديال العائلة ما بغيتهمش يكونوا. لا. وخويا كمال عزيز عليا ومهلي فيا، ما نبغيش يشوف فيا شي يشوفها الحمد لله ناقصه. الحمد لله وليدي، حنا ما بغينا لا مشاكل لا صداع. هاد الساعة بعدا راه دايراني اكثر من امها، وساعة اخرى يفرج الله. واش غدير؟ المهم دير انا امك وهي راه حتى هي اختك وخوك، والله يخليني خليني نمشي نشوف كمال راه ما مشوش كاع. تبقى مشيش. مازال جيت نيشان لعندك. هكاك حطهم لي في الناس ديالي آه. حتى يسخن خوك ما كنت. يا ربي خلي تشمل مجموعة سيدي ربي. يا ربي اللي يبين له في وليداتي شي حاجة اللي تحقرهم وتضرهم يا مول الحق. يا ربي يا ربي. طيب مش نحط لهم. الحمد لله هذا السيد راه تهلا فيهم. كنا خايفين منه في الاول. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، عاد سيوس. جيتيني جبتك. تحياتي. داير مزيان؟ هاني ليا. الله يحفظك. أمورك الله مزيانة. يرحم الوالدين، الله يكبر بك. وكي الله جاك يحفظك. المحل بعدا؟ لا لا، اللهم بارك الصراحة والله الا يلاه دابا لقيتيني كنهضر تنقول هاد السيد بعدا راه تهلا فينا. واخويا بس يوسف. الصراحة هادشي اللي كنت باغي انا من الاول، حيت هذيك التستيفه اللي كانت عندي ما عجبتني. وانت راك client ديالنا. الله يحفظك ايوب. ماشي جينا مازال غادي وجهزناك نحتاجك المحل. ان شاء الله، والله الا مازال غادي مرحبا نحتاجك. مرحبا، راه كلشي بخير. جيت نطلع لك. الله يحفظك. انا نشوف واش هادشي عجبك ما عجبكش لا نعاودو. بالعكس والله الا عجبني ان كاين شاء غرام الله، ديال ومازال المشكل. عندي واحد المحل عاوتاني ان شاء الله بغيتك توجد لي ليه ان شاء الله بحال هذا الديكور هذا. مرحبا السي لا انا يوسف. عجبني هذا الديكور الصراحه، كانت عندي التستيفه شي شوية. شوف السي يوسف، حنا راه الاشارة الله يكبر ال client بك. ديالنا الله وحنا يسهل عليك. موجودين. لا لا يخطيك اودي ايوب. وهادشي اللي الله يرحم تسالنا. الوالدين اخويا، الله هادشي اللي يسهل عليك. تسالنا اخويا. وفي العشية دوز لعندي، راه عندي شي لعيبات بغيت نعطيهم لكم مولين الدار. لا صاحبي، واش خويا حنا انت دراري صغار؟ شوف بلا حتى شي حاجة، مرحبا والف مرحبا، حتى شي خاصك داك cadeau من عندي، وانا ما حيت انا خاصني والو. عجبني الحال، ما عندكش المشكل. نيت انت واحد جي عندي مرحبا. نيت واحد الخوادري يلاه تزوج، لا عطيتيني شي بيجامات نديهم ان شاء الله. نفرح ليها مرتو. مرحبا. لا تقول لا. لا لا، جي ونعطيك شكيلات زوينين ديال l'emballage، ديهم اسيدي cadeau من عندي. سير الله الف يحفظك مرحبا أخويا. ودي سير ايوب. الله يكبر بك. اللهم امين. الله يسهل الله عليك. يرحم الوالدين. شوف انا ما تخممش حتى انا لا لا يحشمنا دراري صحابي والله. اللي كيديروا الاشارات. لا لا يخطيك. المحل ديال لا لا خويا يخطيك. يوسف لا كاين في مازال إن شاء المشروع الله، السلام مازال. جوج. دابا حنا راه يلاه قلنا بسم الله، راه مازال. سير الله يسخر خويا يوسف. الله يكبر بك نتمناو لك خير ايوب. اخويا. الله شكرا يعاونك. بزاف اخويا، الله يحفظك، شكرا. اسيدي هذا السيد والله الا درويش، والله ما كناش عوالين نبقى شي واحد بحال الصراحة، والله يعمر الله الدار. أما فين؟ واش الولد؟ مزيان. هاني. الله مرتاح. مزيان. بخير. شي شوية بعدا ولا لا والو؟ الحمد لله بخير. ها؟ اللهم لك الحمد. امور مزيانه. والله الا بخير. الحياة الزوجية كي غادا؟ واش غنقول لك، دابا باقي يلاه بدينا، باقي ما غنعرف حتى شي حاجه، بشوية بشوية. قال لك السيفه ديال الخيمة باينة على باب الدار، باينة من بنت الناس من وسانا تهلا فيها راه درويشه. الحمد لله، الله يحفظك. انا كنقول لك ديك الدريه راه بنت الناس. وهذاك الشيء اللي كاين حتى حنا راه دايرينها دابا، راه صافي راه ولات منا. المهم راه واحد الدري صاحبي يلا مشيت خدمت لي، جهزت لي واحد المحل ديال البيجامه. ايه. خدمت لي عليه، طلعتو لي نهار دار الافتتاح، راه خديت من عنده واحد جوج بياسات هما لسانه. الله يعطيك الخير. شوف. ويلي واش هنا شوية في البلاد. دابا هادي سنة وانا ما شري والو. راه كيبيع بيجامات ديال العيالات، ما نجيب لك شي شوميز ولا شي حاجة، هادشي اللي بان لي انا عشيري. وكان كيبيع ديال الرجالة غنجيب ليه ولك. ماشي مشكل، وديك الساعة جيب وحده للوالده. شوف انت عارف الوالدة شوية باش تقول لك انا ما كنلبسش القصير، غنديها عند اخويا تختار اللي بغات. هذا مزيان، الله يخلف عليك، الله يحفظك. ويلي شوف راه الخوادريه هذيك. وشوف حتى هي مسكينه مقطوعة من الشجرة، ما كاين لا عائلة لا والو. واش اللهم نتهلاو في بعضياتنا. شوف هادشي اخويا اللي كاين. كامل. حتى انت الله يعطيك شي بنت الناس حتى ان شاء الله. شنو بنت الناس اخويا؟ مالك اصاحبي؟ واش تزوج؟ يلا كنا كنهضروا زوينين، بديتي تعاير فيا وتخسر معايا في الهضرة، انت خويا كبر مني وكنحترمك. كان بالك بخير، انا مزوج بخير. خويا انت بخير، انا ما بخير، خليت لك الراحة ملي ولينا في الزواج. مرتك ال cadeau، اسمح لي اخويا، وقلا سير، ندمت سير، جيت الله جلست حداك كاع. سير الله يحفظك سير. هلا بنادم باغي يهرب من الزواج، الزواج راه نعمه صاحبي. اودي. هو مالو؟ اودي ما مال والو، بخير الحمد لله. مزيان مني جيتي دابا. مالك شنو كاين؟ عندي لك مفاجأة كبرى. شنو هي؟ غمضي عينك، والله غمضي عينك. قديم انت شوية. وانا قديم بزاف، غمضي عينك. اوبلا لا لا لا، زوج بيجامات واعرين. وانت على العفريت. ومارك ها؟ انت وحده ليا وحده لماماك. لا. بجوج ديالك. وهذيك الاخرى، هذيك شريحة هذيك ولا شنو هي؟ هذيك قريعه ديال الريحة صغيرة، ماشي شي حاجة. وانت خرجتي وامتى جبتيها وامتى؟ شوفي cadeau واعر زوين كي راه ماشي انا اللي جبته. شكون؟ جابو ايوب. خوك. جابو لك، قال لي راه حيت عزيز عليه جيت واحد صاحبو وكذا وخدم عنده سليعه وجابهم لك. واش والله غدير؟ يعطيه الخير. تفكرك بعدا. ايوا هو بعدا فيه الصواب، ماشي بحال شي بعضين. بحالي انا بحال خويا. لا شي بحال بحال. والمهم واش دير ال cadeau انت ما مشيتش على هاد الحال. وحنا غداويين ماك اخويا شتي طاليان. اش غدير؟ غتلبسي هاد البيجامه اليوم. وما هادي ما عجباتكش؟ لا زوينة هادي. راه هادي ديال العروسة. هادي ديال العروسة، هادي ديال من ورا العروسة. ايوا خلي حتى من بعد. عطي دي بيجامتك ولبسيها. حتى شي بغا ندوي معاك. هضري معايا لاله انا. هو ما عرفت بغا تزرب عليا بالزربه. قول لي. واحد شاد التليفون كان متكونيكتا شويه. ايوا راه انا هم من التليفون. واخا لاله، ها هو التليفون. نعم، اش حب الخاطر؟ واخا سيدي، انا ما غاديش نكثر معاك. شنو غنطيبوا العشاء اليوم؟ طيب اللي عجبك انت والوالده تفاهموا، اللي بغيتو ديروا، ما عنديش انا حتى مشكل. ايوا الوالده ديالك غنخليها تجلس ونسك، انا اللي بغا نطيب العشاء. طيب. وبالمناسبه نتعشاو كاملين. وبيني وحنا يدك باش ما يقولوش لي راه مرتك ما حادكاش. غنبين لهم حنة رجلي. يلا توكل على الله، الله يرضي عليك. عندك. ايه واش غندير؟ اي مزيان. عفريت والله عفريت. وياسين هاك اخويا. ترى العالم. تقول لي كبير ماشي زواج. اش من جواج؟ حتى الزواج عمة السعادة. ياك خويا. الله يجزاك. الحلال رسول الله. سي دابا جاي خدمان وناشط. ناشط. فرحان. إيه، والله يكمل بك. هذاك عاوتاني داك شهر العسل اللي دوزنا في الشمال. الله خويا تعال. السعادة. ما بغيتيش توكل على الله. وضروري غاتي انا غنتوكل على الله ان شاء الله، ما بقى والو. لا لا سكرة صوي واحد السكرة ونص وطلق لي السعادة مع راساتك. واه راه ماشي على الحق وتزوج، ماشي على الحق وقول انا مزوج. والله خويا تا الفرحة والمنصة. سير سير انا غربل. كتبان لي سعيد في الزواج هذا، والله يكمل كلشي بخير والعقوبه لينا ان شاء الله حتى حنايا، والله يعطيك شي ذريه صالحه. امين اخويا الزين، الله يحفظك ليا، الله يكبر بك والله حتى الله يجوجك والله يعطيك شي بنت الناس على قد يدك. اللهم لك الحمد، الله يحفظك. بالي بالي بديك القهوه بالماء. سير الله يحفظك. بقى ناس بنية سناء وسناء سناء نوض انت راه وجدت الفطور وجدت كلشي، نوض تفطر انا وياك، نوض. خالتي ما نعساش بكري، سير خلي بلاتي شويه. لا ونوضي ما نفطرش بوحدي، نوضي الله يرضي عليك نوضي. وصافي خالتي الله يهديك، خليني نعسى شويه. واش صافي؟ وما غديري والو، جمعت الدار صبنت جمعت الكوزينه تم الغدا رديت بغيت نفطر، بغيت زعما ندرك موالف انا وياك. واش الله يهديك، واش انا ما ناعسه حتى 3 الصباح، ولدك خلاني نعس وصافي سير بدلي ساعه اخرى، الله يجازيك بخير. وانت نوضي ما كتغوتي، نوضي بنيتي الله يرضي. وصافي خالتي سيري خلي بدلي ساعه اخرى، خليني نعس. واش ما تخسري فيا النعاس؟ دوي معاك غير شويه بنيتي وانت كتغوتي مال. وراه قله الادب تحلي الباب وتدخلي عليا انايا. واش عارفه كاينه عب بوحدي، راه انا عرفت كمال خرج. ايوا واخا يخرج ماشي الدار ودخلي عند بيتي، راه ما خصكش تدخلي ليه. وانا داخله عندك مهمتك ماشي شي وحده برانيه. وصافي سيري خليني نعس. حشومه كاع تعامليني بحالك حشومه. واش بغيتيني نجيب لك انا الطباله والغياطه؟ سيري في حالك خليني نعس بدلي الساعه اخرى. ايه زيديني الله يرضي عليك، انا كاع ما بغيت نقرقب عليك، ما بغيت ندير والو، تعجنت وصبنت وجمعت الدنيا ووجدت الطابله وقلت نوض بنتي تفطر معايا، الله يخلف عليك. ودابا انت لما كتعاودي زابورك انا سوقي، انا قلت ما جمعي كتسيفتي، خليني لا. ناعسه تنفيق وندير يدي بيدك، من انت بغات ديري شرع يدك سيري بعدي مني. بنيتي ما كتسيفتي، ما كتسمحي لي انا اللي سيفت ظالمه. جنه انايا هنايا سيفت. تبارك الله. ويلي اش قلت الحياه، دخل عليا البيت وتحلي وتشعلي الضو وتزيد تقول لي مالك ما ماليش. اوف واش حنا ما نبقاو ما نعسو ما نرتاحو ما نديرو حتى شي حاجه، واجي طفي الضو يلا. وجاي 10 دقائق باش جاي، كيتمشى على البيض واخا يكون جاي من تيندوف يوصل. بسم الله الرحمن الرحيم. خلعتيني جبتي مالك؟ اش كديري عند الباب واقفه هنا؟ اش كندير عند الباب؟ مالك اخويا مالك ما عطلتي من قبيله عيطت لك، اش عطلتي؟ وانا ما عطل، راني جاي في الطريق، راه جاي طريق عامره. خويا غدوي مع امك غتقول لها تبعد مني، ولا حتى خويا ولي تخليني ننعس بحالي بحال العيالات. 11 اللي خصني ننعس، انت مخليني فايقه حتى 3 الصباح، وامك جايه عند بوري تفيق فيا وتضرب وتنغز وتنتف. نوض انا ما عنديش العيالات اللي ينعسوا. ما ضرباتك؟ واش بان لك انا كنكذب؟ انا اللي ضربتها، انا اللي ضربتها. سير سولها قول لها اش دخلك عندي البيت النعاس، ما تدخلش عندي البيت النعاس وما تفيقنيش. البارح كنقول لك خليني نعس خصني نفيق نصبر، وانت ما خليتينيش. انا دابا وليت بغنيت حاجاك مع امك. هاد سنتين يوم اش غوتي بزاف وهضري بشويه، امي ما غتهضرش معاك بهذا الاسلوب وما غتضربك. يا دابا انا كدابه انا. واو سبحان الله العظيم، عيط ليها ووقف عيني في عينها كاينه. وهضري بشويه. ما كتغوتي. واش هادشي فيه شويه؟ صافي غادي نهضر بيني وبينك ونقاد الامور، انا غندوي معاها وغادي. انا غنضربها. ولا ما تبقاش تدخل عندي البيت. صافي. تخليني نعس. وحشمي ملي نفيق قاده بشغلي ما دير حتى حاجه. حشمي شويه. حشمي حشمي شويه. شكون انت كتعيدني؟ ودابا انا بقى عندي حتى شي كلمه في هاد الدار، زايد ناقص انايا. صافي، شوف امك، راه امي بحال امك، صافي الا غوتات عليك ولا تعرف نعل الشيطان وصرتيها وهضمي ورا امي هذيك. ورا صرتها وهضرتها. واش غنمشي دابا نشدها من شعرها ونضربها؟ ما تشدهاش، غير قول ليها منين يكون الباب مسدود ما تدخلش عليا وما تبقاش تجرني من شعري. صافي كنتي واخا تكون دايرها بالضحك ما ديرهاش معايا. دويتي معاها ما قلتي والو؟ قلت لها خرجي وخلي يبدلي ساعه اخرى خليني نعس. صافي. وغادي الاسلوب ديالك، الله يرضي عليك، الله يحفظك، وعطريها على الوالد، يعني كيف ما بغات تكون الحال ما تقوليش لها شي حاجه، صافي سير تريحي، سير، الله يحفظك، الله يحفظك، نعل الشيطان، نعل الشيطان، لا حول ولا قوه الا بالله. انا اللي نوضتها يجي يشري لي بعد الدواء. السلام عليكم والده، كي دايره؟ بخير؟ لاباس الحمد لله. لاباس؟ اللهم لك الحمد. مالك الوالده على هاد الحاله؟ مالك الوالده غتبداي معنا بمشاكل من ال départ؟ ديالاش ولدي هاد المشاكل؟ سنة شديتيها سلختيها وكتضربي فيها وكتعايري فيها. انا وحشومه الوالده، والله الا عيب عليك بالله، وحنا زعما الدريه ظريفه الوالده. شوف ما تقول لي لا شوف انا مريضه ما قادره والوالدة. على هضره لا جوج. والله يرحم لك الوالدين الله يرضي عليك وليد، حنا بغينا أنا عايشين عايشة. بخير، وقالت لي عايرتيها وضربتيها ونتفتيها وفيقتيها من النعاس مع النبوري مع أنا. الصباح الوالده. وخليني نعاود لك. ولا عاد تعاوديش ليا الوالده، الله يرحم لك الوالدين، واش دابا انت مكيفيه مع دواك، ضاربي مع دواك دابا وخلينا واش حنا. تيقتها هي وكذبت امك؟ امي الله يهديك، ما كاين ما تيقتك ما كذبتها، هي تعاود وانت تعاودي غتنفخوا ليا راسي. وجيبها ما قدامي. نجيب ما تجيبي لي. جيبها قدامي وتعاود هي هضرتها ونعاود الله يرحم انا لك الوالدين الوالده، الله يستر عليك. اشنو؟ عطينا التيساع. ثقلت عليكم ياك؟ ماشي ثقلتي علينا. وماشي ترى الدرجه. انت كتقول دابا باغي تصرخيها وباغي تضربها. انا ديرها بحال بنتي. ورقدهم عليا. يا ودي الله. والله ما دويت معاها، ودابا ما خليتيش لي حتى الفرصه نشرح لك. ما عندك ما تشرحي لي. وكمال. صافي شوف، انا هضرت معايا، هضرت فيها، صبنت شبعت فيها معيور. صافي. صافي باش صافي. ما تهضر معاك. لا لا خويا، انا كنجمع. انت بعدين من المشاكل. شوف صنت لي، انا غنجمع دابا عاوي دوايا والورقه ديال الدواء، نستنى ولدي، يستنى ايوب يخرج يجيب لي الدواء. عطيني الورقه ديال الدواء انا لا غنجيبو. لا، حيت دابا تيقت مرتك وانا وليت كذابه. عجب هادشي. صلاة عندي صافي. عطيني الورقه ديال لا ما نعطيكش، يجي ولدي ويجيبها ليا. الدواء عندي، ها اللي خاصني، ها اللي عطيني أنا خاصني. غنجيب. وانا غادي الاكادير عند خالتي. صافي معليش الشيطان. صافي. والله ما نبقى باركه انا. لا، ما تمشيش، الله يهديك، لا. والله ما نبقى باركه. صافي. ويلي ما عايرت ما قلت لها والو انا، وتشوف اش دارت ليا. صافي نعلي. خليني عاد نشرح لك. نعلي نعلي الشيطان، صافي ما تهضري معاه ما والو. انا هضرت فيها، انا ما خليتش ما قلت لها، قلت لها الوالده عليك التقار وما غتبقاش تهضر معاك ولا تقول شي كلمه. صافي الوالده الله يرحمك. دايرة أكثر من مسحها فيا. بنتي. مسحها فيا، مسحها فيا، الله يحفظك. يلا صافي. دايره اكثر من انا غنجيب لك الدواء ديالك دابا. رحت باغا نمشي. ما عندك فين لا. تمشي. لا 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 اختي تسنى وهضرت فيا. معاك. لا. ما غتمشي تدير حتى بلاصه. لا. ما هضرتش معاك. لا وليدي. ما غتمشي حتى بلاصه. لا. وخلينا لا. جالس. عندي فين نبرك. خلينا عندي نمشي. فين جينا نبرك. على الشيطان على الوالده تاتشي، الله يهديك. هكا ياك انا ما بنيتي ما دويت معاك ما عايرتك ما قلت لك، نوضتك صبنت شقيت كلشي درتو، نوضي كولي معايا عاد غما. حتيت الوساده راه واعر، قالوها ليا، قالوا لي بركتي تاعيتي ولدك جاب دخل لك لفعه للدار. كنقول لهم لالة العيالات ما عطانيش الله البنات وديك بنيتي، نوض نجمع حوايجي ونجمع دوايا. كمال كمال كمال. مالك؟ مالي والو، تعال. مالك؟ هذا هو. كي جاك هذا؟ واش كيجاك هذا؟ زوين زوين، مالو؟ زوين. صح. دابا هذا تقدر تعطيه حتى شي مرا؟ نجيبو لك عادي. هي انا مرتك. إيه. ولكن مرا تجيبو ليها. علاش غنجيبو المرا اخرى انا؟ وشي شويه لاباس. هو سيدي هذا خوك. ماشي اللي جاب لي هذا. شنو هو؟ خوك اللي جاب لي هذا ال deux pièces، خوك اللي جابو، جايب اللوان، واحد في الزرق واحد في الاحمر، بلاتي الاخر مزوق. واش تي بعقلك ولا شنو؟ لا مسطيه، انا كنضرب بالحجر. نوض راه خوك اللي جابو، تعرف شحال دير؟ راه وقول لي شكرا داكشي جبتي لمرتي، سير. فين هذا الشيطان هذا؟ واش خويا انا غيجيب لك deux pièces؟ لا وقيلا انا كنت خارجه للزنقه وعطاهم لي شي واحد وجيت، راه ها هو. سير عند خوك قول لي شكرا على هادشي اللي جبتي لمرتي. فين كاين المشكل؟ قول لي شكرا، الا جاتك عاديه عطاهم لي قول لي شكرا. هذه بسهله هذه صراحه. ها؟ هو تا دابا انا ما قلت كلمه فمك اللي قال، انا قلت لك سير قول لي شكرا على هاد ال cadeau اللي جبتي لمرتي، وخا ديك الساعه لك واسع النظر. انا ما قلت كلمه العيب، انا كيسحبني شي بيجامه كيف موالف كيجيب لي بيجامات، ولكن راه ملي قلبت عطاها لك تيا. عطا لي انا وليا كيسان هادو، كنتمنى يجيو قدك. بحال ما هكا. بحال ما هكا. قال لي راه حاولت نجيب لك القياس ديالك، سير قول لي شكرا. انا والله اليوم هي الاخره ديالي معاه ايوب. والله. كمال. كمال، تعرف تا كمال هي الاخوه، هي الرجله، جايب لمرتي deux pièces. كمال. تا كيفاش كمال ولا مش كمال؟ شنو deux pièces؟ جايب لها deux تاوعك؟ pièces. شوف فيا، اخر مرة باقي تدور بيا ولا تعرفني ولا نعرفك انت وامك. من اليوم انا هاد الدار هادي غنخوى لكم، وانت نجيك من الاخر ماشي راجل انت، شماته شماته انت. حيد من قدامي، حيد من قدامي، غندير فيك شي جريمه. كمال خويا. قلت لك حيد من قدامي. اخر مرة باقي تهضر معايا ولا تعرف عندك شي واحد سميتو كمال، اخر مرة تعرفني، سمعتي؟ جايب مرتك، مرت خوك deux pièces، هادي الرجله. كمال خويا، راه ما كاين شي حاجة من هادشي. سالينا، جمعي حوايجك انت، يلاه بحالك. كمال، راه حشومه عليك هادشي اللي درتي فيا. انا اخر حاجة نديرها هي نهضر خويا ولا ندير لخويا شي حاجة اللي تضره. الله يرضي عليك، ما غتقنعنيش، حيت جبتي ال cadeau الاول والثاني والثالث والرابع والعاشر، وصلتي معاها تجيب لها deux pièces. كمال، وبارك انا عليها. جبت cadeau راه جايبو لختي. غنجيب لك ولكن cadeau على قدك، على قدك. كمال خويا، راه ما كاين والو من هادشي. خويا، بعد مني، بعد مني، صافي، غندير فيك شي جريمه. بعد مني، حيد، بعد مني، حيد من الطريق، حيد من الطريق، حيد من الطريق، بعد مني. يلا جمع حوايجك، جمع حوايجك، يلا بحالك. ياك اخويا كمال، ها وصلات بك اخويا الوقاحه، وصلات بك لهاد الدرجة وعملتك لهاد الدرجه، تصرف اخوك وتعاملو بحال ما هكا على حساب كذبه وانا كنت دايرها. ماشي مشكل، هاني عارفك اخويا ماشي لخاطرك، ولكن واخا. سلاك اخويا. جاب لي كامل. اه، الدنيا فين جاب لي غنكون؟ خويا، تعطل شي عيط لي الباكا، شاف الكاميرا، قال لي كامل فين هو؟ قلت لي راه واقيلا دابا هو شوية وبغى يجي. مالك اخويا؟ والو مات؟ ما كاين لا باس لا والو، اش غيكون اصاحبي؟ راه بنادمك عارف شوية الهم والمشاكل، وحق الرب اذا دخلت راسي واحد الزوبيه ما كنتش عالم بهذا الشيء اصاحبي، وحق. مالك اخويا؟ والو باس؟ تا مطارق اصاحبي، واش عارف شنو هو المطارق؟ هذا يبكي، هذا يشكي، هذا باغي، هذا خاص، هذا، والمراة ولات واحدة اخرى. انت اش تقول اصاحبي؟ يلا كنتي تقول الجواز زوين وبنادم خاصو يدير وليدات و تا كيفاش كامل؟ اش غنقول لك اخي ياسين، وحق الرب تا هادشي ما عمري ضربت لي حساب، وحق الرب. غتشوف تتعيب وغتصبر، اش غدير؟ اش غدير؟ ما عندك ما دير. سلاك، راه حنا كندردفوا مع الوقت. شحال دابا، شحال من مرة كنجي معطل انا وراه بسبب المشاكل اصاحبي. خويا كمال، راه الخدمة هادي اخويا، سمعتيني اخويا كمال؟ ما كرهتش. انا اخويا كنشوف كلشي. علاش انا كنسمع الصداع وصافي، هادشي اللي كاين. لا اله الا الله صاحبي، الله يرحم الوالدين، شامو بلا دول باغا واش العيب، عارف كيفاش. وراه ديما خويا راه عيقتي يا كمال اصاحبي، راه ما بقيتيش هذاك الانسان اللي كان كيضحك ومن هنايا وليتي مبدل اصاحبي، ولا وجهك مخطوف، شي الابتسامة كيجي بنادم كتضحك معاه وكتلعب معاه، ولكن راه تغيرتي اصاحبي، بقيتيش هذاك كمال اللي كان. والله يصعب اخويا، الله يدير لنا شي تاويل ديال الخير. انا بعدا راه نمشي نخدم اخا. سير. نمشي. جيتي وليدي، خليتي لينا الباب محلول. انت جيت شي سمعت وليدي ايوب، ما توصلش بك الدرجة تاع هادشي تجيبو لمرت خوك، شوما. واش حسن تجي امي؟ ماشي حتى انت، انا ماشي امي راه شبعانة. كنربي الرجال، ما مربيش الرعاوين. حاشا واش نديرو هكاك، ماشي ولد الحرام. المرحوم الله يرحمه خلانا ولاد الناس، ما خلاناش الشميت نضحكوا فينا عباد الله. الا كان خويا موسخ وتيق هذيك المسخه ودار لي انا هاد الحاله، انا ما غنكونش بحال امي، ولو يدير فيا ديك الحالة ما عمرني غادي ندوزو امي. واخا تكرفس عليا قدامها ووصلت لداكشي اللي بغات، ماشي مشكل امي. يا وليدي، راه هاد الباطل اللي حطاتو عليك راه حطاتو ليا انا قبال منك. اش غندير على وجه كامل؟ راه حنا كندوزو اي حاجة بجغمه الماء. ولكن علاش كمال ما يسمعش لينا حتى حنا؟ علاش امي كمال حتى حنا ما يجيش ويقول لنا واش درتيها واش ما درتيهاش وشرحوا ليه؟ ولا كتقول لي جوج كلمات امي كيجي تكرفس علينا هكا. واش هو هذا كمال اللي كان امي؟ ما بغيتش نعرف حاجة. واش هذا هو كمال اللي كان مربي علينا الكبده؟ واش هو هذا كمال اللي كان مهلي فينا؟ وليدي، الزواج ديال الوالدين كون خلاني وجبتها لي على يديا ما غنوصلوش هاد المواصل. هاد خيتنا بينت لينا الظرافه، وبينت لينا خويا، وبينت لينا امي، وبينات. اودي امي. العيالات الاولاد يكونوا خايبين ولا زينين ماشي مشكل، ولكن الراجل امي خصو يعرف كيفاش يجيري راسو، والراجل امي خصو يعرف كيفاش يتصرف، ماشي تقولي للمرا جوج كلمات يدير هاد الحالة كاملة. وليدي ما عندنا ما نديرو، هي مصيرها باغا تخرجوا للزنقه. ها هي بركت عيات، ها هي خرجاتو. خليه. ها؟ خليه. حيت ما حسيتش بيا. شي نقول لك واحد دابا تولدهم. شي نقول لك واحد الكلمة امي، وعقلي فين قلتها لك، شي النهار الاخر والله حتى غدير ليه شي مصيبة. شي هذا والله امي الا لقاتو درويش، والله يا امي مشيتي غادي تشطحو. شنو نقول لك امي، خليني امي نمشي نرتاح انا راه. لا تشطحوا وليدي، لا تشطحوا، راه غتشردوا. دابا شرداتو على مو. ويلا كمال كان ما بركش حدايا ما ياكلش، ولا بغى يجي ينعس يتوسد ركبتي حتيتو معايا، والله يدير ليه تاويل الخير. واحد القضية نقول لك انا بعدا طيبتيني، سركنا شي 16 دار وحنا غاديين دار مورا دار. وصاحبي وتصرف، واش تا جيتيني في هاد الدار فيا صاحبي؟ انت باقي ما عارف والو. تا جيتي في هاد الدار فيها ما كاينه ريب سير بنادم، راه ام راه شعب دايع، راه شعب الكرا، عرفتي الكرا؟ انت راه كان انا جيت كلشي عندي واحد الوقت كنكري بنادم هنايا 1000 درهم 1000 ديك الهضرة قولها لي في التليفون اصاحبي، ماشي كندور نقلب نهار كامل وانا مضيع اصاحبي. انا نهار كامل وانت انا راه سيمانه ما نعش اصاحبي، راه خدام معاك اصاحبي، انت راه ما كاينش لك راسك. اخويا انا خارج من الدار ما كاينش شي ما عنديش غير فاش قلب لي على شي دابا انا كريم. كنكذب عليك دابا، وانت راه واحد اصاحبي هاد الغليظ ودار فيها لابابو كرا ب 1700 درهم اصاحبي. انت اش كتقول؟ وانت قلب لي على ديك الطواليت نكري انا دابا عاوتاني، قلب لي على طواليت. سكا سكا، كاين واحد الله، كاين واحد العشير عندي نشوفك تخشى معاه في واحد البيت غادي ندير بانيك. واخ اش غادي باني، انا ساكن انا ومرتي اصاحبي، انا ومرتي، واش دار فيها زوافريه غنسكنوا فيها؟ الدري راه صحيبي ماشي شي حاجة، فهمتيني؟ غتسكن معاه عاد واخا المرض المدام ديالك ما كاينش اللي غيأذيك، وغتشوف غادي ندير panique بالمرض. فارينا هاد ال plan اللي وقع ليا معاك اصاحبي. ما عرفتش اخويا اش غنقول لك، عرفتي انا ما لقيت شي حل، غنشوف تنعيو غنبات في الزنقة ولا غنمشي. وانت راه واقفة صاحبي، راه ما كاينش الكرا. بقى شوف راه جيتيني في الدار فيا راك عارفني. اش من الدار فيا صاحبي ولا الدار؟ شوف دير غنقضي معاك هاد ال plan هذا بعدا، نفاري هاد المنامة ومن بعد غادي نشوف خويا. ايوا شحال غيحسب لي الثمن ديال هاد البيت؟ bon جيب مالي الدار والعيلات. هي الثمن مول الدار انا اللي غنديهم، انا اللي كاين. وصاحبي تاسكن معاه صاحبي اسكن، انا فين كاين الدار فين؟ هيا هنا تحت. ديك تحيدي كاع عاوتاني. وكتشرط اصاحبي تفتح. يلا خاف شوف شوف. السلام عليكم. وعليكم السلام. دايرة بخير؟ الحمد لله. ارتاحيتي شوية؟ كيفاش الدنيا هنا؟ لا ارتاحيت ولا مشيني. شوف شوف كي صبحة منورة، ما نعاودش لك. حتى هاد الحالة هادي البارح الليل كامل ما ناعساش، بغيت نغمض عيني دقيقة وحده وما قدرتش. راه انت اللي ما حمدتيش الله النهار الاول، انت اللي بارك عليا ما نجلسش هنا ما نجلسش هنا، مشاكل والصداع. انا ما لقيتش اصلا، عييت ما عييت ما نقلب السمسار، هضرت قلبت عييت ما لقيت حتى حاجة. ياك اسيدي وتجي تسكني انا في بيت مع 10 ديال الجيران، الناس كيسكنوا مع جار جوج، انت راه حطمتي رقم قياسي. دابا حنا غندير بانين بما بان شي برطمه بما بانت، وحنا راه خدمتي راه على قد الحال، صبري شوية. ورانا راه صابره، راه حياتي كلها وانا صابره. تالي راه الكاس كيعمر والصبر راه كيتقادى، راه هادشي اللي عطا الله. صبري صبري ما عندك ما ديري. اش غديري؟ غادي دير لنا شي براد ديال اتاي. نديرك بريد ديال اتاي ياك ولا تدخل الكوزينة؟ ماشي هذاك اللي جالس كيضرب الكالصو بقى ليا شوي يدخل معنا هنا يجلس. النهار الاول كنتي راه انت حتى مع انت راه هذا ما كتخدموش، راك كتخدمو في تحرميات، اما شي حاجة المعقولة ما كتخدمهاش. النهار اللي قلتي للسمسار راني مزوج، قول راني باغي الدار ديال مزوجين ماشي مخلطه، عندك صحاب راسك ساكن ليا في ورانا ما ديور لقيتش خليجية. راه ما لقيتش، راه عييت ما نقلب ما لقيتش. واش غنبقاو نباتو في الزنقة؟ ايوا سيدي انا هربت من خوك جبتي لي الزوافريه هنا، ايوا واش بقى؟ صافي اش غدير؟ جلس انا غنمشي غنعمرو انا. وراه غادي تعمرو وغطيب الغدا، حيت انا ما غنبقاش ندور قدامهم بحال ما هكا. لا حول ولا قوة. ومص الحامض يلا باش تتعلم. جيبني انا تسكنني مع الزوافريه، جيبني بعدا سكنها مع العيالات، بعدا حتى انا هضرت ودرت ما بغيتش ما يبقاش فيا الحال. انت جايبني انا كل زوفري فيه 3 مترو. الو صاحبتي كنصوني لك ما كتجاوبيش. ياك؟ لا لا اختي ساليت قبيلة، راك عارفه البيوت كبار وداكشي متيسع، وانا باقا يلاه كناخذ في الفريش. تعصبت صافي، شفت راسي غيطيح ليا ال tension، قلت اش ندير، نعيط لصاحبتي نقرقب انا وياها الناب. ايه اختي ويلي راه فيها 120 متر، ايه بيت ديالي انا وياه وبيت ديال الوليدات وصافي، المتبقى صالون في صالون فهمتي، والكوزينه وعندي جوج حمامات. ايوا اختي اش غندير، وراه هادي اللي لقيت، كنت باغا شي حاجة محسن، ولكن انا نديباني وبالي على ما يبان محسن. ياك حداكم؟ لا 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 تما قريب العدوز، انا بغا انا بعدت منه باش نتهنى. ايه انا بغيت نكون بعيدة على حيت عارفه هي ديك ضرورة الرجلين ما كتبغيش البعد، واما انا قربت حداها غتبقى خيطي باطي عندي، وما انا اختي الا انا تفكيت منه باش يبقاو جاي يطلعوا لي هنايا. ايه يا ويلي داكشي اش عيطت لك، انا عيطت لك على قبل حاجة وحده، مني خديتي داك الفران ديال الضو. ايه اختي كنبغيك تعرفي كنبغي نصاوب الحوت في الفران، كنبغي نصايب كوزاميه، كنبغي نصايب شحال من حاجة. ايوا ما عنديش تما، راك عارفه داكشي وجه مشروك راه ما كيتخسرش، دابا بغيت داكشي ديالي بوحدي. ياك بلاتي بلاتي راه كيصوني ليا راجلي، حيت غادي نمشيو نهبطو دابا نتقداو، غنساليو ونعيط ليك واخا. يلا حبيبه bye bye بسلامه. قال لي الفران ديال الضو حتى فين نسرح رجلي يخ. مرحبا مرحبا بك، راه غتولف وغتجيك الخدمة زوينة معنا وما يخصك معنا حتى خير. سير. خونا شي واحد خدام سير اودي. كمال اخويا جابوا ال patron، انت ما بغيتيش تخدم اخويا، شنو بلا دير والو. انت ما بغيتيش تخدم، كتجي معطل وعندك مشاكل، وال client ولا كيتشكى منك ولا كيقول لنا راه كيتعصب. كمال خويا انت ما بغيتيش تخدم، حنا ما عندنا ما نديرو. واش انا كرهت، انا عندي مشاكل غتزيد عليا. ايوا المشاكل ديالك خليها في الدار اخويا، ديرها الخدمة هادي خويا. المشاكل ملي كنجيو للخدمة كنخليهم في الدار. انا عييت اخويا ما ندرك عليك، هذا لا عييت اخويا، وليت انا ما مزيانش مع ال patron. وغنشوف انا انت ما عليك والو، انت خدام وانا فعلا انا درتها بيدي، ولكن الله الاقل اعلمني يا صاحبي، عيط لي قول لي راه دوا معايا ال patron وقال لي خويا هادشي اللي كاين. اش نقول لك اخويا، عطينا هذوك الحويجات ديالي نمشي بحال هادشي. مرحبا نعطيك الحويجات ديالك، عندك صباط والقميجه. هذاك الشيء ديالي انا عزلوا لي الله يحفظك. هذا ما صاحبي حنايا كرهنا، حنا غارقين غارقين، غتزيدوا شي نتوما باش مرضوا فينا اصاحبي. راه خويا داكشي ديالي هو داك ال patron هاني كلشي فيه. اسمح لي يا خويا، انت راه خويا على راسي وعيني، اسمح لي يا خويا ما بغيتش لك. الله يسهل لك اخويا، الله يسهل لك السربيت يا الله يعاونك. ويلا ويلا الاخر يمين ناكل العصا انايا. لا ما مالي والو، ما بخير بخير، ما خصني حتى خير. كيفاش ما خصك؟ هذيك المسخه هذيك مرت عادل ضرباتني، والاخرى جالسة كتغوت وكتعيط كتقول لي والله لا بقات فيك. الشيطان ولا شي كامل وقع. امتى امتى امتى؟ دابا دابا انا وليت ناكل عصا الاخر ايام ياك. على شي خير. كامل اشنو وقع؟ اشرحي لي شنو وقع وشوية مابقيتش غوتي بزاف. كنت حاط دايرة الماء يطيب، زين دوك خرجوا السبوله، انا كنت كنهضر في التليفون، شديتي الماء طفيتي عليه ومشيتي طيبتي بنتي اتاي، وملي جيت قلت لها اختي علاش هزيتي، قالت لك اختي سمحي لي بوطه بالك كتشري فاتشي، وانا نسيت بان البوطه انت اصلا ما جايباش. لا حول ولا قوة الا بالله. الوجه المشروك هذا، اش هاد الوجه؟ الوجه المزروك انت اللي جبتيني ليه، وانت اللي قلتي لي، وانت اللي غتفكني منه. اسناء الله يرحم لك الوالدين، هادشي اللي كديري ليا فيه راه عذاب، راه عذاب في عذاب. ياك. راه والله كتعذبيني معاه، واخا راه حشومه عليك. واخا زين، دابا انا اللي مزياناش، انا اللي خايبة. راه حيت انت النهار الاول اللي باغا تخرجي من الدار، مخرج انا للكرا ومخرج انا للعذاب. ايوا خويا انا ما غنسكنش مع خوك في نفس الدار، نسكن مع زوفري كاع النهار هو يتم داخل ليا يدوش ويلبس الفوطه ويتم يتسركل عليا انا في الدار وكاك ملوط. انا عييت والله الا عييت. حتى انا خويا عييت، هذا له صافي سلاحي حطيته، ها انا هزيت يدي هزيتها فوق راسي. دابا في الاول قلتي دارنا وقلتي خويا، دابا عاوتاني الجيران ما قدرتيش تصبري معاهم، انت ما عمرك باغا تسكني معاهم. باغا تكون بوحدي ومن حقي، كتسمع؟ حيت اللي ما قادش يعزل المراة راه ماشي راجل. من الاخر النهار الاول خصك تعزل ليا، وتا دابا والله تا غنوضو الريشه. جلسينا على الشيطان، جلسي تفك على الفم. تحاموا عليا، قال لك السماء كيخلبوا الحمية. فك على الفم، كون كان كنتي قاده كون شديتيها كليتيها. وقول لها تخرج عند الراس في الراس، الا ما نشوهها ويحيلوا فيها. صافي جلسي. يا الشماته. صافي وصافي سكتي، انا غادي نهضر مع راجلها وديك الساعة غادي تكون هضره اخرى. سير دير والو، جمع راسك. جمع راسي بنت الكنه دايرة لي bouclier. تفو يخ، ندمت على النهار اللي تلاقيت فيك معاه. الله ينعلبو ديك الزنقة اللي دزت منها. الله يا وليدي عميتي بوحشتك يا كمال يا وليدي. الله يا ربي، الله الا توحشت يجي خوه نطلبو ولا هداه الله يمشي يسول على خوه. امي انت مالك؟ مالي والو. شكون شي الوالدة داويه راسك؟ ما مالي والو وليدي، راه خوك عميت بوحشه. انا مزوقه فيك، انا مزوقه فيك، الا كنت ميمتك عزيزه عليك سير عالسول عليه. حنا ما نطلقوش لا ديك علم الله، هذيك هي الفرصة، داك الشيء اللي بغات. سير اخويا سول على خوك، انا مزوقه فيك وليدي. والده قول هادو بلا مش الراجل ما يسوقش، ما تحتاجيش توصيني يا امي. انا خويا راه ما غنفوتوش وعمرني ما غادي نفوتو. وبغا نقول لك واحد الهضرة اللي عمرك سمعتيها مني، وباش تعرفيني كنبغي خويا ما عمرني قلتها لك. انا خويا كمال مشيت عنده ومشيت انا باغي نطلب منه السماحة. وشتي شنق عليا وجرى عليا، قول لي ما عمرني نشوف وجهك يا الغدار يا كذب علي، الفاهم. يقول لي امك مريضه امك كتموت، شوف واش غيقول لك. وليد نقول لك واحد الكلمة ما غاديش تفهمي كلشي. كمال غيجي واحد النهار وغيعرف الحقيقة، حيت الله سبحانه وتعالى ما كيستر حتى شي حاجة خايبة، غير شي غير فيهم. امتى وليدي غيجي هاد النهار؟ تيفوت الفوت تنموت، يدوني صحابو للقبر. انا نموت راه غندي العافية في قلبي، شيتو في قلبي. وليت كنعيط ليه ما عرفتو بدل النمرة ولا اش دار، راني كنصوني سرقه عليك ما والو. عرفتي اش غندير راسي وفين غنمشي؟ وري ليا دابا فين كاين بركة بعيدة يبان ليا عادي يستبرد ليا ديك اللهفه اللي فيا ونجي في حالاتي. غنشوفو ديز، غنشوفو ديز. شوف يا الوالد، الله يدير لي فيها الخير وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير، وغيبان الحق في اقرب وقت. مشى هو الله يهديه، الله يحسن العوان. شا هو ما يمشي راه طاح في ديك اللفعه واعرة شوية، راه اي واحد في بلاصتو غادي يتصرف هكا. وانا خويا راه ما حاقد عليه ما والو، ما يمشي ونهار غيرجع عندنا ان شاء الله نفرحوا به ويكون الخير. امتى تنموت؟ دابا انا وليت مريضه، السكر ولا طالع ليا بلا قياس، غير داك الفقصه ديالو وري ليا فين كاين ويبان ليا عاد يستبرد ليا غير ديك الحاجة. خلي عليك، خلي عليك هادشي والله ارتاح يا سيدي زنيم. والله يدير لي تاويل تاع الخير يا سيدي ربي، تفرج عليا وترك لي وليدي على خير. يا صاحبتي راه الحبل ديال الكذوب قصير. ندمت على النهار اللي فكرت فيه نقول ليه بان راه جاب لي دوك السوتيامات وراك عارفه deux pièces ديالي راه انا اللي شارياهم. وفاش كنت كنكذب عليك ونقول لي امك ضرباتني اختي، اش كنت كندير؟ كنت باغا نخرج من ديك الدار، تخنقت حتى انا بحالي بحال كاع الناس. عمرها حطات عليا يديها. قلت لي راه ضرباتني، وقلت لي خوك كيبقى يجيب لي الكادوات، وداك ال cadeau اللي جبت داك الفضيحة راه انا اللي شارياهم ودرتهم بالعاني باش. ايوا وصافي صاحبتي ما تزيديش عليا. وهذا هو ما داك، وهذا هو اللي كيقول لك اللي ما قنع بخبزه قنع بنص. انا مشيت درت فضيحة قد راسي، وفي الاخر انا جاية ساكنة في بيت مع الجيران. كان كيسحاب لي انايا راه غادي يخدم وغادي يدير شي حاجة نيت يتسكن في شي appartement. ساعة منين جيت سكنت هنا وليت كنقول اللهم ديك عدوزتي ولوسي ولا هاد الحالة اللي انا فيها. ايوا واش غندير دابا؟ ويلي نقولها ليه؟ واش بعقلك ولا مالك؟ واش كاين شي وحده محطة الباطل على امو وعلى خوه وتجي تقولي اجي نقول لك راني حطيت الباطل على عائلتك؟ ها ناض حيح عليه وناض دار الشوه لخوه، بقى لي غير العصا يعطيها ليه. ما عرفتش ولا ما عرفت، راني حرت. شوفي انا بغيتو نقتلو، وبيني وبينك شي الا كنت عاود هادشي من الاول غندير لهم كثر. يلا انا اللي غندير لك كثر، انا اللي غادي نقتلك. انا ما مركتيش، ما حشمتيش. ودابا دابا اش من دابا؟ هادو هما اللي خرجوا لك، هادي وبحال هادي هما اللي خرجوا لك. دابا حنا غا كندوي مع السيدة. انا راني سمعت كلشي. اش سمعتي؟ حنا كنهضروا في موضوع، اش جاب موضوع الموضوع حنا، وزيدوا نسير نجيب بوطه سالك. صنتي ليا نقول لك كلمات، رانا سمعت كلشي وفهمت كلشي. راه من قبيلة وانا واقف حدا الباب، مني بديتي كتهضري في التليفون. وراه من قلة الادب تصنت عليا وانا كنهضر. وقلة الادب هي تكذبي عليا وتقول لي امك ضربتني، وقلة الادب هي تقول لي راه خوك جاب لي cadeau تسبي فيه وتسي وضربته. من اليوم هذيك الغلطة كوليها. اش غديري؟ ما غاديش نوسخ فيك يدي، غتجمعي حوايجك وغتمشي بحالك. غتجمعي حوايجك وغتمشي لداركم. واخا ماشي حل هذا. داركم. نوضي تقعدي، يلا نوضي تقعدي، نوضي تقعدي، نوضي تقعدي. الدريكه كي دايرة، دعيتك الله ياخذ فيك الحق. خاصمتيني مع امي وضربت خويا على قبلك، ولكن شوفي داركم، داركم دابا دابا. تبعت كلامها وخرجنا من الدار، خاصمت ميمتي ودرت معاها العار، صدقت كذوبها بين ليلة ونهار. خويا العزيز ضربتك، قصيت عليك، جرحتك، واليوم ندمان قصدتك تسمح ليا. كيف ما شفتوا تبعت المدام، تبعت الكذوب، والمدام حتى هي تبعت البخ والعياقه وداكشي الخاوي. وجيت باش نقول لوالده سمحي لي، عماو لي عينيا. خويا ضربتك وما عمري ما ضربتك، وسمح لي مرة اخرى. كاينش مشكل اخويا كمال، اهم حاجة هو ملي كتبان الحقيقة. وهذا message حتى الرجال والبنات الناس، راه كاين الراجل اللي كيسمع من بلاصة وحده كيوقعوا هاد المشاكل، وكاينه بنت الناس اللي كتاخذ راجل دريويش تحمد الله وتشكره. هاي بحال دابا سناء، شوف فين وصلات اخويا كمال. انا وليدي انا مسامحك دنيا وخيره، والحمد لله اللي رجعتي ورجع الشمل تجمع، وبنات الناس راه فيهم وفيهم، راه فيهم بنات الاصل وفيهم الخايبة وفيهم الزينة. وحتى نتوما الا كان عندك شي راجل مزيان تهلاي فيه وشدي فيه بسنانك، وإلا كانت عندك شي عجوزه مزيانه تهلاي فيها وديرها بحال مهمتك. نتمنى ال message يوصلكم، الله يعاونكم.